Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma ajirni
من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم
أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور